السلام عليكم ومبروك عواشركم وعيد مبارك سعيد. الوغ بما ان العيد قرب، اختاريت لي ما نقدم لكم واحد الحلوى اللي بعجين واحده تخرج به جوج ديال الشكيلات. ولادكم غادي يحماقوا عليها قبل منكم، هي كتجي معمره لداخل، كتجي زوينه بزاف. غادي نحتاجوا ليها لهاد الكونتيتي هادي. نص ربعه ديال الزبده 125 غرام. غادي نزيدوا عليها ربع كاس ديال العنبه ديال الزيت، جوج معالق كبار ديال السكر ما يكونوش عامرين بزاف، واحد القبصه ديال الملحه، وواحد الساشي ديال فلون كراميل. كنعجنوا هاد المكونات مع بعضياتها حتى نحصلوا على واحد شكل بحال ديال البوماد. غير تنسجم لينا العناصر مع بعضياتها. ابخي غادي نزيد واحد البيضه، جوج معالق كبار ديال مايزينا ديال النشا، وواحد قياس 3 غرام ديال الخميره ديال الحلوى. الا ما عندكمش باش تعبروها، غير معلقه صغيره تعمروها بالخميره، وغادي تدوزوا صبعكم عليها من الفوق تجي ممسوحه من الفوق. هذاك هو قياس ديال 3 غرام. كنخلطوا هاد العناصر مع بعضياتهم ينسجموا، وكنزيدوا عليهم الدقيق. بيان سور الدقيق كيبقى على حسب كل واحد وشحال غادي يهز ليه. انا هاد الكميه خدات ليا 3 ديال الكيسان ديال العنبه ديال الطحين. حيت كيف ما كتعرفوا كيختلف الزيت العبار ربع كاس كيختلف من واحد لواحد. البيض حتى هو الحجم ديالو كيختلف، الوغ كل واحد شحال غادي تهزلو ديال الدقيق. نتوما تزيدوا جوج ديال الكيسان، وابخي الكاس الثالث تبقاو تزيدوه شويه بشويه حتى تجمع لكم العجينه ديالكم وتحصلوا على العجينه دايره بحال ديال الصابلي. صافي من بعد ما تجمع لينا العجينه ديالنا كناخذوها كنكوروها كويويرات صغيورين، قياس ديال مثلا 15 غرام هكا تقريبا، قد شي قرقعه. صافي كنكوروها وكنسرحوهم على شكل دي باطوني صغيورين، وكنخويوهم من الداخل، كنفرغوهم من الداخل بصبيعاتنا وكنقادوهم على هذا الشكل هذا. حاولوا من الداخل تفرغوهم مزيان، يعني ضغطوا بالصبع ديالكم حتى تحاولوا توصلوا يبقى يبان لكم الطبله ديالكم علاش خدامين تكون كتبان لكم لتحت شويه في العجين. يعني ديروا الجناب والوسط يكونوا رقيقين، حيت باقا كتنفخ بداك شويه ديال الخميره، وباش ما تجيش غليظه بزاف، او ميم طون باش تلقاو فين تعمروا الخليط ديالكم لداخل ملي طيب. فاش تساليو هكا ضغطوها شي شويه من الوسط، حيت فيها الزبده، باش ملي تدخل الفران ما يطيحوش هذوك الجناب ديال الحلوى. كيف ما شفتوا كنضغط غير بصبعي من الداخل باش نخويها، ابخي كنبقى كنضغط بصبعاني وكنرقوا العجينه من الجناب ومن الوسط كنخويوها مزيان. صافي كنكملوا بنفس الطريقه حتى كنساليو العجين كامل. هاد الكونتيتي اللي عطيتكم انايا كتخرج تقريبا من 36 حتى ل 38، تقدر توصل حتى 40 حبه على قدر الحجم اللي درتو. فاش ندخلوها الطيب كندخلوها الطيب بحال حلوه عادي 180 درجه في النص ديال الطياب. الا بانت لكم الحلوه بحال بدات شي حبات بحال عواجو من الجنب، ما بقاوش شادين لا فورم ديالهم، غير خرجوا اللاطه ديالكم وقادوهم بحال هاد الطريقه هذه، ما تخافوش منها. يعني يقدروا ما يوقع لهم والو، ولكن الا بان لكم شي حبات بداو كيخسروا لا فورم، خرجوهم وقادوهم بصبيعاتكم وردوهم يكملوا الطياب في النص ديال الطياب. هادشي صافي كتخليهم يطيبوا من التحت ومن الفوق يتحمروا. ومن بعد فاش كيخرجوا كنصايبوا الحشوه الاولى. الوغ الحشوه الاولى فيها جوج معالق كبار ديال الكوكو، وغادي نزيدوا عليهم جوج معالق صغار ديال الحليب المركز المحلى. وكتبقى الحشوه على حسب الكميه نتوما اللي خدمتوا بها. انا هذه الكميه راه عمرات لي النص ديال هذوك الحليوات. المهم نتوما الكوك ديالكم غادي تخلطوه بالحليب المركز المحلى اللي غادي يجمعوا لكم، ما يبقاش جاري بزاف، او ميم طون ما تكونش عاقده بزاف. صافي كنعمروا بها الحلوه ديالنا. فاش كنعمروا كنحاولوا ندوزو بالمعلقه من الفوق او موس، غير باش تجينا من الفوق ليس، حيت بقينا نغطيوها بالشكلاط باش ما تجيش ديفورمي من الفوق. كيف ما قلت لكم هذاك الشيء علاش حاولنا نخويوهم مزيان من الداخل باش يهزوا لينا الحشوه بزيت.
الوغ بالنسبه للحشوه الثانيه انا عندي هنايا لوز مهرمش، كاوكاو كيجي حسن الا كان عندكم هرمشوا كاوكاو، لوز او كاوكاو اي مكسرات عندكم، وكديروهم لداخل في هاد الحليوات، كترشوا شي شويه شي شويه في هاد الحليوات، وابخي كنعمروهم بالكراميل. كراميل تكونوا محضرينه في الدار او لا شاريينو، اي كراميل عندكم ما كاينش مشكل. انا هنايا غير على الوقت خديته واجد، سينو كتقدروا تصايبوه في الدار عادي. حتى الحليب مركز ديالكم تقدروا تصايبوه في الدار، حيت كنحتاجو غير كونتيتي صغيره، ما كنحتاجو شي بزاف. صافي كنعمروا هذوك الحليوات ديالنا مزيان وكندوزو عليهم من الفوق بالمعلقه باش يجيونا ليس، يجيو الشكل ديالهم يجي مقاد فاش نديرو فوقهم الشوكولا. من بعد ما كنساليو الكميه كامله كنخليوهم يبردوا واحد شويه في الثلاجه، باش فاش نديروهم في الشكلاط يجيونا ساهلين. نخليهم غير واحد قياس ربع ساعه في الثلاجه ونخرجوهم. صافي هنايا هادوك اللي فيهم نوا كوكو غادي ندوزهم في الشوكولا بلون. حاولوا تغطيوها كامله بالشكلاط وسوسوها مزيان باش ما تبقاش هازه الشكلاط بزايد. صافي وكنخليوها تنشف عادي. هاد الحليوه انا جالسه كنصايبها و ميم طون بنياتي كياكلوها، سكيف ما بقاش ليا فيها بزاف. كيف ما قلت لكم هاد الكونتيتي انا ما درتش بزاف، كتخرجات ليا بالضبط شي 38 حبه. الوغ نتوما الا كنتو باغيين يكون عندكم الكميه بزايد كتقدروا تضاعفوا المقادير، و ميم طون كتقدروا الا بغيتو تصايبوا حشوه وحده صافي كتعطيكم بزايد. اما الا قسمتوهم على جوج ديال الحشوات راه ما غاديش يعطيوكم بزاف. الا كنتو ناويين ديروا جوج الحشوات وباغيين بزايد دوبلوا المقادير. صافي من بعد ما كنديروا ندوزوهم في الشوكولا بلون كنرشوا عليهم واحد شويه ديال داك النوا د كوكو من الفوق باش نزينوهم. بنفس الطريقه حتى هادوك اللي عامرين بالكراميل كندوزوهم في الشوكولا نوار. كنغطيوهم من الجوانب ومن كاع الاطراف، وكنقطروهم مزيان باش ما يبقاوش هازين شكلاط بزاف، وكنخليوهم ينشفوا. من بعد ما كينشفوا لينا هاد الحليوات اللي مغطيين بشوكولا نوار كنديروا شي شويه ديال الشكلاط وكندوزو عليهم خطيطات غير كيبقى غير تزيين اختياري، تزينوا كيف ما بغيتو بيان سور. صافي كنخليوهم ينشفوا كنحتفظوا بهم. انتم هنايا قسمتهم لكم باش تشوفهم كيفاش كيجيو لداخل، كيجيو فريمون لذاذ بحال كتاكلوا سنيكرز اولا شي حلوه زوينه. وهادو كيف ما كتشوفوا اللي عامرين بالكراميل الداخل، وهذه هنايا اللي عامره بنوا د كوكو. راه كيجي هذاك العجين كيجي فتي ورطيطب، وكيجيو عامرين من الداخل فازقين بهذاك الحشوه اللي صايبنا. هذه لا غوستات اللي اختاريت لكم في هذا العيد هذا، نتمنى انها تعجبكم، ورمضان كريم وعواشركم مبروكه وعيد مبارك سعيد.